عمرك سألت نفسك ازاي الحيوانات والطيور البرية بتعيش قوية وصحية من غير ما تاكل كل يوم؟ واحنا هنا في الأسر بنديهم أكل يوميا وممكن مرتين في اليوم، وبرضه مناعتهم مش زي اللي في البرية. النهاردة هنتكلم عن لغز غريب بس منطقي، وهشارك معاكم تجربة غريبة أنا قررت أبدأها النهاردة. قررت أصوم 36 ساعة زي ما الحيوانات البرية بتعيش. تابعوا معايا لأن الكلام ده ممكن يغير فكرتك عن الأكل والمناعة والصحة. أكتر حاجة كانت بتلفت نظري في الطبيعة إن الحيوانات المفترسة ممكن تفضل 3 أو 4 أيام من غير ما تاكل عادي جدا. الأسد، العقاب، الضب، الفهود والنمور وباقي الطيور والحيوانات بتصبر وجسمها متبرمج على كده. وفي المقابل الحيوان اللي متربي في البيت أو في الأسر سواء طير أو حيوان بياكل يوميا وأوقات مرتين في اليوم، بس تلاقيه بيتعب بسرعة ومناعته ضعيفة، ولو مرض بيطول أوي في العلاج. ليه؟ لأن نظام جسمه اتعود على الوفرة مش على التحدي. النهاردة بقى العلم بيأكد حاجة الحيوانات عارفاها بالفطرة: الصيام بيقوي المناعة. الصيام بيشغل حاجة اسمها الأوتوفاجي، يعني الجسم يبدأ ينظف نفسه بنفسه ويجدد خلاياه التالفة، وده بيحصل في البرية طبيعي. الحيوان لما ما بيلاقيش أكل جسمه بيدخل في الوضع ده ويبدأ يقوى. احنا بقى لما بناكل كل يوم مفيش فرصة للجسم انه يصفي نفسه او يرتاح. عشان كده انا قررت اجرب صيام الحيوانات البرية بنفسي. النهاردة هبدأ اول تجربة صيام 36 ساعة، مفيش اكل، بس بشرب مية وسوائل شفافة زي الشاي الاخضر واليانسون. ليه 36 ساعة؟ عشان دي اقل مدة يبدأ فيها الجسم يدخل في حالة التجديد. دي اول خطوة، وهشارك معاكم الرحلة بالكامل لحظة بلحظة، ومين عارف ممكن أوصل ل 48 ساعة زي العقاب اللي ممكن يطير أيام بدون وجبة. لو عايز تشوف الفرق اللي هيحصل سواء في جسمي أو في صحتي بعد الصيام، تابع معايا الفيديوهات الجاية. ولو مهتم بتربية طيور قوية أو حتى تحسن صحتك الشخصية، الفيديوهات الجاية هيكون فيها تفاصيل رهيبة. واكتب لي في الكومنتات، هل جربت الصيام قبل كده؟ هل لاحظت فرق في صحة الطيور أو الحيوانات اللي بتربيها لما بتاكل أقل؟ وهل تحب تشوف مقارنة بين طير بري وطير مأسور في نفس الظروف؟ أنا معاكم في رحلة فهم الطبيعة، ومش هسكت لحد ما نوصل للحقيقة. الفيديو ده بداية رحلتي، رحلة فهم حكمة الصيام في عالم الحيوانات. تابعوني عشان تعرفوا اللي حصل بعد 36 ساعة، وخلونا نعيش زي ما الطبيعة علمتنا.